ماني غادا دايما فيها نكرد من هنا ندير من هنا ندير دار، وفي الاخر ديري دارك ولا دير طوموبيل، في الاخر تزوجي بيه غادي يقول لك نكريوها، والكريه ديال ديك الدار غادي تقسموها بجوج ولا غادي تحاولوا ولا تسكنوا فيها. وبعدا لا طلقتي كيف تسكني وصافي. ماني انا ضامنه راسي، ماني انا نتزوج راجل ما فاكني معاه حتى حد، نتزوجتي ما طلقش، ما كاينش شي حاجة طلاق، يخون خليه يخون. تزوجت بيه انا ماشي والديا دايرين بيا، داروا ليا تسلفوا تكلفوا، داروا ليا العرس ودفوا على هاي غانا تشاليها فوق العاوده، تشالي وتعالج عباد الله والرميك والكاميوات وطيطيط والعائلة وال forfait الدار في الاخر 3 شهور 5 شهور عام تما جاية راجعه، ما عنديش انا شي حاجة سميتها الرجوع. تقاتل انا وياك في داك البريريكا، اش من بايطنا ولا انا ناخذ تكرفس في البرارك، تكرفسنا في البرارك حنا صغار، ما تكرفس اخوتي. تقول لك القناعة قناعة هي زينة ولا بريد مخا تكون مكريه، المهم ما نتكرفس اخوتي، ما نتكرفس في البرارك، تكرفسنا شحال هذا الحمد لله. نتقاتل انا وياه ما شافنا حد ما سمع سكانا حد، ديما واكله وشاربه ولابسه على العدو، شي مفرق عليا العين با وقلام مفرق عليه الراس، او نخرج هوك نضرب انا وياه ما يجيب حد خبار، او جالسة شاده داري جالسة انا ما عنديش الرجوع. مشيت نحمر الخايب دارنا راه داوها، راه صبرت وصبت صباره وجيده ولدت مع الولاد وشدته كونت منه راجل، ماشي راه داها مصريحه، داها شفايفيطه، باقا باغا تنقص، باقا باغا تلبس المكروز، وباقا باغا تضيع وتخرج. ما بغاش يخرجني، خليني عليه خرجني، ما خرجنيش تا تكون عنده الكانه ويخرجني، نخرج انا وياه نتسالى ونشد في بوه في ضد العديان. كاين المرات خاصني نهضر على هاد المواضيع من بعد، خارجه الراجل ومناقره تنفخو اتصوت ما شاداش منو هذا، وكتقول لك ما عرفت لاش يخون، ما عرفت لاش يخون، ما عرفت اخوتي، ما عرفت لاش يخونك، دايرك الراجل سير حسني موسطاجة. سير فرقوني عليكم خمشي من الناس. بسم الله الليل هذا ما كاين حتى نمشي نعس، قالك طلعي ما طلعت حد، نمشي نعس نوريكم نشوف الصرصورين حنا اللي كدينا هادشي تعلقنا هنا. شوية سير نمشي نعس. شوفوا هادي انا باقي ما تعشيتش هادشي. الكوزينة بقاو عليا ديك النهار ما كتجمعش الروينه. هادشي راه فاش كتكون الدار نقية وزوينه وكتجمعي اي حاجة حطيتها كتلقيها. ديك الشبكة شريتها، شوف هذيك الشبكة، ديك الكامينه السوبيره، هاد الشبكة ديال الخبز، شوف الشبكة ديال الخبز السوبيرات هادو ديال لا حتى معايا مسكينه البنت خدينا شو سوبيرات كانوا عندي اصلا مسحناهم. وهادو هادي تاهي درنا فيها العواشق وداك الشيء باقي ما شريتش هذيك ندير فيها العواشق. صافي الصرصه حنا قدينا هادشي البلاكار لميت فيه داكشي وفتحنا ما فيه داك القوش وداكشي اللي كانوا عندي الغبالات داكشي المرون. مشيت وهنا درت الماء، هاد الماء انا عمرني وريتهم ليكم فوق. كنت جبت لي واحد البنت فاش كانت جات عندي مسكينه كانت جابتهم ليا. شوف هادي شحال زوينة، هادي مطيخه هادي تتفاش في اللوز هادشي. شنو هذا التليفون كتدوي مع عباد الله. هادي الطواليت غنبقى نوريكم. شوف هادي الطواليت شنو صافي هادشي اللي كاين. شوفوا هادي انا درت فيها السير وشي صافي. هذا البيت نوريكم البيت، هذا البيت هادشي اللي كاين. البيت باقي مرون حيت ما دايرة الحصيرة والهردين والمانط وهذا باقي هنا الخاميه ودوك الحوايج، دوك الحوايج باقي ما معلقاهمش، يعني خاصني علاقة صرصونين علاقة صافي. هادشي اللي خاصني ومرايه، هاي خاصني تليليشه صغيرة ثلاجه باش ندير الخضرة والتقضيه حيت ما مقادياش صافي. هادشي اللي كاين. هانتوما شتو زوينين. حتى حنا رتبنا وعاونتني اختي سميه الله يسهل عليها مسكينه، خلات الدار هي اللي عاونتني، صلت معايا الماعن، قدت معايا كلشي، قدت معايا واحد المونه اختي والبنات كاع اللي عاونوني والبنات اللي كاع اللي. فهمتي، اللي ساعدوني. انا ما نقولش لكم المساعدة اللي ساعدوني، حيت بزاف البنات عاونوني، هذاك الشيء كيبقى في الخفاء. شكرا لكم بزاف، الله يسهل عليكم، الله يعطيكم كل ما كتمناو يا ربي. يا ربي انا خاصنا نتغدى، حيت نولي نخلصو، انا لا نخلص الضو والماء. الكوزينة ما يمكنش نوريك، انت باش كدوري الكاميرا شوف الكوزينة شو صرتونين. هانت واش عندي هنا؟ هانت عندي فراخ هنا، شو فريخات، شو داكشي. انا مقاديش داكشي كيبان زوين، شو تبارك الله مولاها كره كيشوف فيا. هاد الخاميه راه ما يمكنش واعرة، هاد الخاميه تحليها فيها جوج خاميات. شوف مسكينه صايبتها معيشة بزاف بزاف بزاف. صافي ان شاء الله كندير حتى نوريها لكم في الفيديو اكثر اكثر. شاركت معكم داكشي اللي خديت بزاف. الله يعطيك الصحة، شكرا لكم بزاف. شفت الكومونتيرات ديالكم، الكومونتيرات ديال الناس الظريفين، الناس الزوينين اللي بقاو كيقولوا لي مزيان وهذا، ماشي بحال دوك المحسادين، حيت ما كاينش علاش تحسدوني، حيت الدار ماشي ديالي. راه تخرجي عاوتاني تقلبي على الكرا، تمشي تكري شي بلاصة اخرى. الله يسهل علينا. ودابا عندي مشكل في الويفي، عاوتاني خاصني نحول الويفي. الله يعطيكم الصحة. ما عنديش الماريو، قالت لي واحد البنت تاخذ لي ماريو، لكن ما جاتنيش السرطان. عندي هذا جامعه فيه داك القش داكشي الشو، قالت لي باغا تاخذ لي الماريو وناموسيه وديك ال coiffeuse ديالها، كتصورتهم لي مسكينه في الواتساب، ولكن ما كيعجبنيش بحال هكا، ما عرفت انا هكا عادي. حتى واحد البنت هضرت معايا برا.